وعشان كده بقى بييجي يكمل صاد الصدق اللي فيها الصبر ييجي بقى ايه صاد النصر كمان فيها صلابة انه يكون عندك منعة في باطنك فييه اللي حاصل فما تنكسرش بسرعة انا حاسس ان احنا بنعاني من عشاشة نفسية الناس بقى تتكسر بسرعة بس اكتوبر بيقولنا ان احنا قادرين نرجع تاني للصلابة نقادرين نرجع للصلابة لما كل واحد فينا ما ينتظرش الكتير ويعمل الكتير عارف الصلابة بتجي منين لما ما تنتظرش وتعمل كثيرا اكتر ما تنتظر فالراجل ما يطلبش من زوجته ما لا تطيق والمرأة ما تطلبش زوجها ما لا يستطيع لو دربنا نفسنا على حاجة تخلينا حاجة من نعم ربنا سبحانه وتعالى اللي رزقنا بيها في اكتوبر وبيرزقنا بيها على طول واحنا لو عملناها هنرجع اكثر صلابة هي ايه؟ ندوق حلوة النعمة احنا بقى عندنا استقلال للنعمة لما تدوق حلوة النعمة تزداد صلابة علشان كده مهم قولوا معايا الحمد لله على نعم الله الحمد لله على وطن الحمد لله على أرض الحمد لله على شعب الحمد لله على بشرة حضرة النبي ان احنا في الرباط الحمد لله على ان هنا في نور وبركة العلم الحمد لله على أهل العلم الحمد لله على رئة القلوب اللي بتحزن على بعضها الحمد لله إن في ناس لسه بتكره العدو الحمد لله على فضله الحمد لله على كرمه تعالوا نحمد ربنا ومن استصغرش النعم كل ما تحمد النعمة تزداد صلابة والصلابة تيجي بقى لما تشوفوا الحياة وهي مليانة أمل بقى بيخوفونا ما بنخافش عندنا صلابة أي حد وذكرهم بأيام الله احنا انتصالنا في أكتوبر ولنصر في أكتوبر ينصر في أكتوبر وفي غير أكتوبر خزائنه ملأ سحاء الليلة والنهار وعشان كده لازم نعيش بأمل الأمل يخلينا أكثر صلابة يبقى هنصبر وكمان نكون أكثر صلابة عندنا أمل ومواخدين النعم اللي عندنا وعن كسرها وهننميها وعن عمر في بلدنا أما رأى النصر بقى فيرحمة وبر ان احنا يرحم بعضنا بعضا في أكتوبر وفي أيام النصر وفي أيام المعركة ما تسجلتش كانت جريمة سرقة واحدة الناس رحم بعضهم بعض فاحنا محتاجين نسبة الرحمة ترتفع تاني وتزيد في بيوتنا تزيد الرحمة في بيوتنا تبقى الرحمة تعمل وسع في البيوت وتخلي البيوت تبقى أكتر أمان وسلام ويبقى البيت بردا وسلاما على الوطن وعلى الحياة وعلى كل اللي بيدخلوه لو ترحمنا على فكرة البيوت بتوسع الرحمة وسع محتاجين نترحم عشان الرحمة توسع بيوتنا والبر ويا جمال البر يا جمال البر اللي ظهر في نصر أكتوبر والناس منتمية والناس كلمة الله أكبر اللي كبر هذا الوطن وعظمه بنظره إليه فالناس انتمت وبقى فخرها بنعمة ربها البر إن كل واحد مننا ينتمي ينتمي إلى أسرته وإلى وطنه فالانتماء بيولد عندنا البر بكده نكون وصلنا لسبعة سبعة حاجات سبعة من كنا فيه انتصر على كل شيء نحن عايزين ننتقل من انتصار المجتمع إلى مجتمع الانتصار مجتمع الانتصار يبقى إيه في السبعة دول اطمئنوا ولا تخافوا وعملوا ولا تخافوا وابدعوا فرزقكم محفوز من عند الله والتلاتة دولة هو ثلاثية النور بتاعت نون النصر واتنين صاد النصر اصبروا وكون صلبا بالأمل كل ما ده يحصل كل ما تكون من أهل النصر أما الراء فزيدوا رحمة وزيدوا برا وانتموا انتموا لبيوتكم وانتموا لكل شيء جميل في البلد دي نعمل ايه بقى؟ تعالوا نقول شوية إجراءات كده تزود كمان علينا النعمة أول حاجة تعالوا نعمل تمرين يخلينا نبني مجتمع الانتصار احنا انتصار اكتوبر ده كان انتصار مجتمع تعالوا نبني مجتمع الانتصار مجتمع الانتصار بيقول ايه بقى؟ أول حاجة تعالوا نحمد ربنا كل يوم على نعمته نحمد ربنا تلات مرات على النعم احنا في نعمة والنعمة جاي عشان تستثمر كل ما تستثمر النعمة دي كل ما انت تكون داخل في اسرار قولي تعالى في اسرار وصع قولي تعالى وَلَاِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ تلات مرات تاني حاجة زيلوا همونكم من على كتافكم نزيلوا همونكم نزيلوا همونكم بمين؟ بأعظم من كان يستحق الوسع فعلمنا ان الوسع في الصلاة عليه صلوا على رسول الله باب الوسع الكبير فهو اللي علمنا ان الصلاة عليه تزيل الهم وتكفينا لانه باب النور والرحمة التي وهبنا اياها بارينا سبحانه وتعالى فصلوا على الرسول اللي صلى الله عليه وآله وسلم تاريت حاجة قربوا من بعض اقتربوا من بعض لا تبتعدوا اقتربوا من اولادكم من ازواقكم اجلسوا مع اهليكم كل يوم كل يوم اجلسوا مع بعض تالت رابع حاجة اوعى تخلي يوم من ايامك الا وتتعلم شيء جديد عشان تبني بيه حياتك وتوسع بيه قدراتك وتحس فيه بنعمة ربنا وتعالوا ندعي ربنا سبحانه وتعالى عشان نعيش في مجتمع الانتصار اللهم انت اجريت علينا نورا فرأينا فيه فرحة الانتصار فاغرقتنا في الانوار واجعلتنا بهذا الاختيار نفتح بابا على حضرتك حضرة الانوار فحاشاك يا مولانا ان تمنع عبادا اقبلوا عليك بالانكسار لك وحدك لا لغيرك في اي وقت حاشاك ان تمنعهم يا مولانا ان يعيشوا بعزة نعمتك وبعزة امنك وبعزة فتحك وبعزة مددك اللهم مددك لقلوبنا ومددك لمجتمعان لمجتمعنا حتى نعيش دائما في ظل نورك وفي ظل حماك وبظل عطفك نعيش في حياة الانتصار في كل الأحوال بالصلاة على النبي المختار يا ربنا يا غفار لا تحرمنا في كل نفس من أنفاسنا لذة الانتصار والغرق في الأنوار يا رب العالمين